أعزائي المشاهدين، لثالث مرة راح نديروا يعني هاد الفيلم، هاد الفيديو تاع على الملاك اللي ملاك أمير اللي نحبوه بزاف، اللي تكفلت به الجمعية. ثاني حالة تكفلت بها الجمعية يعني بالمداواة خارج الوطن. نحكي لكم يعني بإيجاز يعني كيفاش بدا له المرض في 2011 بحبة صغيرة هنايا مسكين، وبدات تزيد وراح للطبيب، من الطبيب ومن بعد من الطبيب راح لا شيروجي ماكسيلوفاسيال اونتر كونستانتين يا الجي، ومن بعد الى في لانابات ايزون با بو، ما قدروش يعني يعرفوا واش عنده اكزاكتومون. اي دونك عمو سفيان اللي كان هو يعني قايم به، هذا يتيم باباه متوفي الله يرحمه، دونك عمو هو اللي قايم به. وعلى بالكم يتيم يعني اجر كبير يعني واحد يستكلف به، دونك سي بوغ سا الجزائريين الحمد لله ما تراجعوش عليه يعني قاموا به، ومنهم يعني كاع ناس تاع جمعيه الرحمه. الحق كي بعثني كاين واحد اسمه محمد الصالح اللي نشكروه بزاف، هو يعني صديق الجمعيه، بعثنا ايميل بالحاله تاع امير، حنا ما عرفناش الحاله تاعو. كي بعثنا الملف تاع امير يعني درنا الاجراءات، اتصلنا بالاستاذه بروفيسور منصوري بالمغرب الاخصائيه في جراحه الوجه والفك، اللي فريمون يعني عطتنا القبول يعني مباشره، وقالت نبعثوه لنا عندنا اون فا لو بروندر اون شارج. الحمد لله يعني راح لو 26 جوان، راح يعني سمانه من اللي جاتنا النداء هذاك، بعد سمانه يعني بعثناه للمغرب الحمد لله يعني. وامير يعني كي داروا النداء في الخبر يعني عمو سفيان دار النداء في الخبر، وبعد حنا جانا الايميل يعني من مده الخبر حتى جانا الايميل، حنا في سمانه الحمد لله قدرنا يعني نريغلو له البروبليم، بعثناه للمغرب الشقيق يعني الحق لو 30 جوان راح. وشكون يعني امير ما قلت لكمش وين يسكن. امير يسكن في منطقه يعني تاريخيه، منطقه معروفه في الجزائر محبوبه عند كل الجزائريين، يسكن في يعني عين مليله اكزاكتومون في ولاد حمله. وعلى بالكم عين مليله شكون زاد فيها الشهيد العربي بن مهيدي، يعني اقل شيء يعني نقدموه لهاد الشهداء الله يرحمهم، يعني يقوموا بولادهم وولادنا ولاد كاع يعني الجزائريين، اقل شيء هو يتيم يعني اجر كبير. الحمد لله بعثناه للمراكش لو 30 جوان، إذا ايتي اوسبيتاليزي عند سيرفيس تاع بروفيسور منصوري، دونك نشكروها بزاف هي والفرقه تاع جمعيه وصفاص. الحق في 3 ايام 4 ايام داروا دياغنوستيك، دونك ايزون بو فير لو دياغنوستيك بلي عنده سرطان في الوجه، اكزاكتومون سي لو رابدوميوساركوم امبريونير. الحق الاستاذه يعني دارت ريونيون بلوري ديسيبلينير مع كل الاخصائيين، ايزون ديسيدي كو امير راح يبدا يعني المداواة بالدواء، سي لا شيميوثيرابي. دونك الى يتي اوسبيتاليزي في مصلحه يعني الطفوله والامومه في المستشفى الجامعي محمد السادس، اللي نشكروا بزاف يعني على راسهم المدير بروفيسور النجمي وكل ستاف يعني اللي قاموا بامير. الحق ils ont pu faire le diagnostic, ils ont décidé de commencer la chimiothérapie. Il a commencé la première séance في مراكش في اواخر يعني في اواسط جويي، ومن بعد قررنا يعني احنا ومع ليكيب تاع المغرب باش يكمل يعني لي سيونس هادو في الجزائر. والحمد لله دخل لو 26 جويي دخلوا للجزائر، والحمد لله هاد الصوره يعني بعد اول يعني حصه اللي دارها في المغرب ودارت ثاني حصه في الجزائر، راكم تشوفوا يعني نقصت بزاف يعني هاد النفخ نقص بزاف، يعني تشوفوا في المونتاج تاع الفيلم باللي الصوره اللي قبل وهذه الصوره يعني تاع اليوم رانا لو 24 اوت 2012، دونك جينا له حتى لهنايا من ورقله، جينا حتى لعين مليله باش نديروا هذا الفيلم. الحمد لله يعني راه مرتاح. امير راك مرتاح ياك؟ راح مرتاح يعني كانت فريمون منفخه حمراء عينو يعني فريمون توجعو، دونك تحسن. دونك نبداو له لا شيميوثيرابي ان شاء الله، بالك على حسب ليفوليسيون نقولوا 6 شهور من 12 شهر راح يتبع دي سيونس في قسنطينه. ونشكر بزاف ليكيب تاع قسنطينه اللي يعني ما هيزيتي يقوموا به يعني راهم يتبعوه وكلش الحمد لله. دونك نديروا له لا شيميوثيرابي، مي لا ديسيزيون شيروجيكال سا سرا ابري، توجور اون بو ديسكوتي يعني باش نديروا له عمليه بصح بعد لا شيميوثيرابي تشوفوا النتائج وان شاء الله نطلبوا الشفاء لامير. دونك نقول امير يعني
وما ننساوش يعني خاصه يعني ناس عين مليله الحق على راسهم، يعني فؤاد هو يعني يخدم معنا في ورقله وعضو في الجمعيه، مي هو اللي يعني شارجته بالمهمه، الحق كان في المستوى، دونك راح الامير واتصل به ودار كل شيء يعني، وشاف ناس الخير هنا في عين مليله اللي نشكرهم بزاف، يعني الناس عين مليله وناس كاع تاع الشرق الجزائري، باسكو ما كانش غير الناس تاع عين مليله، والناس يعني ما من خارج الوطن اللي عاونوا امير نشكرهم بزاف. دونك فوالا درك نوجه كلمه مباشره للامير، يعني وشنو هو شعورك؟ واش راك تحس يعني قبل كنت تعاني، درك راك ما شاء الله والناس كاع على ما فيك، واش تقدر تقول لهم اللي عاونوك في الاخر؟ اهضر بكل يعني حريه اللي تقدر تقولها. قول بارك الله فيك. قول بارك الله فيكم وشكرا جزيلا. بارك الله فيك. بارك الله فيكم. شكرا جزيلا ونحبوكم كاع وكثر خيركم. دونك رانا نشوفوا يعني الحمد لله هو ياكل يعني من فمو، يعني مازال هو ياكل الحمد لله في فمو، وتوجور راهو يتنفس من الرقبه تاعو، مي الحمد لله يعني يقدر يعرف كيفاش ينقيها وحده وكذا. دونك الحمد لله هذا ملاك يعني الفوبا نسمحوا فيه، ويتيم يعني يتيم وصى عليه الرسول، يعني ما عندنا ما نفرطوا فيه، وليد البلاد وليد عين مليله وليد العربي بن مهيدي، دونك وليدنا كاع رانا مسؤولين عليه اقل شيء. وكان درك يعني يجي العربي بن مهيدي نقولوا لها واش درنا، واحسن شيء يعني احسن شيء اللي نديروه هديه بمرور 50 عام على استقلال الجزائر، نقولوا يعني مازال كاين الرحمه، مازال كاين الخير، وماذا بينا يعني كل واحد في هذه البلاد يشعل شمعه، ما يلعن ما يسب ما راح يحرق روحه، ما راح يحرق في البحر، يشعل شمعه ويسي يدير حاجه. الدنيا بخير، الجزائر بخير الحمد لله، الرحمه كاينه. باش نوجه الكلمه مباشره لسفيان الا عنده اضافه ولا يحب يشكر الناس اللي عاونوا. تفضل سفيان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الاولى الشكر الاول والاخر رب العالمين، سخر لي ناس فوق الارض هذه جمعيه الرحمه بتوفيق من الله، سخر رب العالمين جمعيه الرحمه هذه على راسهم الاستاذ طبيب حكيم مصطفى قدوح، بالاضافه الى حكاة فؤاد، جميع جمعيه الرحمه اتصلوا بنا، قاموا بالمهمه، اتخذوا جميع الاجراءات، حاجه ما خصت وفروا لي جميع الامكانيات. تنقلت الى مراكش المغربيه، اوبيتال ابن طفيل، جمعيه SOS فاس قاموا بمهمه على رأسهم الاستاذه منصوري ناديه، الاستاذ بوحي زايد، اساتذه ما شاء الله قاموا بنا ما شاء الله، داروا جميع الاجراءات ما شاء الله، قاموا بنا بارك الله فيهم. الى حين 26 شهر جيت للوطن وفي تحسن والحمد لله. احنا راضيين بالشيء اللي عطا ربي والقسم، ونشكر جميع الناس اللي ساهموا في علاج هذا الطفيل، وليد خويا هذا بابا حميد، ناس ولاد حمله بعين مليله، وناس عين مليله، ناس ورقله على راسهم الاستاذ قدوح مصطفى وخويا فؤاد، جميع الناس الخير، جميع الناس الخير، جزائر كامله كثر خير. والحمد لله يا رب مازال كاينه رحمه، ومازال مادام كاينه رحمه فوق هذه الارض الحمد لله يا رب. ربي يوفق الناس كامل، ونصيحتي لجميع الناس يعاونوا الناس هذو المرضى، وكاينين متابعة بزاف نعاونوهم، لازم نعاونوهم بالدم بالاموال باي حاجه نعاونوهم. وبارك الله فيكم، السلام عليكم. يعطيك الصحه الاخ سفيان.